السلام عليكم اصحاباتي، السلام عليكم البنات، السلام عليكم الدراري. كي دايرين؟ بخير، صحيحه مزيانه، كلشي بخير، كلشي مزيان. كي دايرين مع الصهد؟ احنا عندنا هنا الشوا، ماشي الشوا تاع الحاولي، الشوا ديال الصهد. لي بيسين عندنا كلهم مسدودين، الناس كيمشيو غير للبحر، واللي عنده لا بيسين في الهاور هاد اللي كيتبرد في لا بيسين عنده، واللي ما عندوش لا بيسين بحالي انا اش كندير راسي تحت الروبيني ونتبرد. هادشي اللي كاين. Les fidèles de Shirifa, je vous souhaite de bonnes vacances malgré la canicule. Je vous souhaite un bon courage aussi. Et je disais pour ceux qui n'ont pas de piscine ou ceux qui sont loin de la mer, ils n'ont qu'à se rafraîchir sous un robinet comme ce que je fais moi chez moi. Aujourd'hui, on va faire un cake qui est très facile, vite fait, bien fait. On le prépare, on le met dans le four et on le présente au goûter. البنات اليوم كتعرفوا كيما كنديروا بحال دابا الشغل الصباح، الشقاوه تاع المرا وداكشي كلشي كيوصل للكوتي، كتقولي اش غندير؟ ندير واحد الكيك اللي نوجدو ونحطو دغيا صاوبوه ونديروه في الفور، هو طاب نخرجوه ونحطوه مع كاس تاعتي او كاس ديال القهوه، وها حنايا موجدين واحد الكوتي داك الشيء رفيع. يلا البنات غادي يتابعوا هذا الفيديو ونشوفوها كي دايره، ونشوفوا الكيكه تاع هذا شريفه كيفاش غادي تخرج اليوم. هنا غادي تشوفوا معايا كاع المسائل اللي غادي ندير في الكيك. هما كاين هنا لو مول، ها هو عندي هنا 200 غرام مارغرين، 4 البيضات، جوج ساشي تاع الخميره، واحد ساشي د فانيلا، 200 غرام سكر سنيده، 250 غرام د فارين. وفي الداخل ديالها راني ندير اللوز، الكركاع، وهنا الزبيب الابيض. نورمالمون الزبيب الكحل اللي غادي يجي مزيان فيها. وهنا هاد المسائل اللي كنخدموا بهم الحلوه كيف ما عرفتوا. هنا غادي نبدا نزيد لافارين، ونزيد معاها كل مره نزيد شويه ديال الخميره. دابا هذا غادي نزيد معاه هاد الساشي تاع ليفير، هاي الخميره نديرها هنا en même temps نغربلها. Voilà, ici je vais rajouter, à chaque fois je rajoute un sachet de levure plus la farine. En même temps je travaille
ma pâte. نبقى نغربل لا فارين ديالي ونحركها هكاك باش يدخل فيها كلشي، هذيك القامة ديال الزبدة والبيض والسكر. Je tamise en même temps la farine et puis je tourne la pâte comme ça, elle absorbe la levure, les œufs, aussi le sucre, jusqu'à ce que je finis ce qui est dedans. Et je refais aussi le deuxième tour, ce qui me reste de farine. هكذا غادي نعاود نزيد هداكشي اللي باقي ليا الفارينة ونزيد عليها الباكية د الخميرة. Donc là je vais rajouter la deuxième partie. En même temps je rajoute le sachet de levure qui reste. Voilà. دابا غادي نزيد لابارتي الجوجة اللي بقات ليا تاع فارينة. داكشي اللي بقى ليا تاع لا فارين ها هو غادي نزيدو هنايا باش نغربلو ونزيد معاه الساشي لاخور اللي بقى تاع الخميرة. Là ici je rajoute la deuxième partie de la farine plus le sachet de la levure chimique, bien sûr. Et voilà. Je vais tamiser le tout en même temps, le mélanger petit à petit. هكا نبقى نحرك ونغربل حتى يدخل كلشي هاد العجين هاد الفارينة في هاد يعني البيض والزبدة اللي درت. Voilà, je tourne jusqu'à ce que j'ai fini toute la farine qui est dedans. Et voilà mon moule, je l'ai beurré, je n'ai pas mis de farine, pas de farine, j'ai mis que du beurre. هذا المول درت فيه الزبدة صافي ما درتش فيه فرينة هانتوما كتشوفوه. دونك هنا دابا ها هي القوام تاع العجينة ديالي، شوفوا كيفاش كتجي بحال واحد لابوماد. ها فوالا ما بات كومون إلي اون ديغي اون بوماد. Voilà, une belle texture. On voit les grains de noix et puis on voit aussi les raisins. Mais on va voir plus quand elle sera cuite. كذا أنا غادي نبدا نديرها في المول ديالي كيما هكا. شتو كيفاش دايره، عندها واحد القوام زوين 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 بزاف بزاف. دابا حيت الحلوه تاعي هادي كنشكرها يا البنات. Voilà, je vais finir à la mettre dans le moule et puis je vais la mettre dans le four à 180 degrés. Bien sûr, je vais le préchauffer pendant 10 minutes comme ça, 10 minutes. ها هي دابا الحلوة غادي ننزلها هنايا في المول ونخلي ندير الفور هكا كيسخن على 180 درجة، يسخن واحد 10 مينوت من بعد ندير الحلوة ديالي. يلا نتلاقاو من بعد. الكيكة ديالي ها هي درتها في الفور
هنا غادي ندير 25 مينوت و180 درجة، ولكن هو ديجا سخنتو واحد 10 دقائق. J'ai mis mon moule ou bien mon cake dans le four qui était déjà préchauffé pendant 10 minutes. Là, je l'ai mis à 25 minutes et à 180 degrés et on attend la cuisson. Voilà. À tout à l'heure. À tout à l'heure. الحلوة ديالنا هي تبض أو الكيكة درتها على 30 على 180 درجة من طبيعة الحال 30 دقيقة، وزدتها 10 دقائق هي 40 دقيقة باش تكون الطياب ديالها يكون زوين. Voilà, la cuisson il était bien sûr à 180 degrés et puis j'ai mis 30 minutes de cuisson et j'ai rajouté encore 10 minutes, donc ça fait en total 40 minutes. Là on va voir comment il est. غنشوفوها كيفاش دايره يا البنات. فوالا بسم الله. انا جو سي با سي فو فويي، ما عرفتش واش تشوفوا ولا ما تشوفوش، سي كتبان انا غادي نجيبها لكم تتشوفوها. نجيبها لكم تتشوفوها البنات. هاي شوفوا هو الزبيب هنا تيبان، اما القرقاع راه لداخل مخبي. Voilà, on voit ici les petits raisins, mais les noix ils sont à l'intérieur. Voilà comment il est. Je tiens comme ça, sinon elle va tomber. نشدها يا البنات لنريب الحفلة ونبقاو ما كاين باش نكملوا الفيديو. Voilà comment il est. Donc là je vais moi j'ai préféré la laisser avec ces petits dessins comme ça. Je mets que des petits trucs si je veux. انا بغيت نخلي هاد الزواقات يبانو، ما بغيتش ندير لها زعما كلشي شوكولا وهذاك الشيء كامل. هاد الزويقات تيبانو زوينين. فوالا نقول لكم على هاد الامور باش عجبني انا، لانه تجيكم الحلوه طالعه منفوخه وزوينه. شفتوا عنده بزاف البلاصه هنايا. فوالا شفتوه، تقدروا ديروا مازال اكثر من هذيك المقاييس اللي درت انا، تقدروا تزيدوا عليهم. لكن الا كنت تعرفوا كيفاش ديروا المقاييس، مقياسك على عينيك، على الراس ديالك، على التخمام ديالك. هذا ماشي بين نقول لكم. Voilà, je disais que ce moule, je l'aime bien parce qu'il est trop profond. Je l'aime bien, voilà. Et le gâteau, il sera plus grand, plus gonflé, et en plus moelleux. Voilà. Je l'aime bien ce moule. C'est la première fois que je le mets. C'est le premier. C'est هذا المول هذا شريته وأول مرة درته، جيت ودرته هكا على الله. فوالا هادشي اللي كاين. دونك لا انا غادي نزوقها، غادي نشوف واش غادي ندير لها. عندي شوكولا نوار، عندي القرقاع، ها هو كريات شوكولات نوار، ها هو كاين الكونفيتور، كاين لا مارمولاد يعني لا جولي. غادي نشوف واش غادي ندير لها. انا خديت نص بحال هذا ديال القرقاع ودرت ليه شوكولا نوار كيما هكا. ابري لصقتو هنايا في الفوق ديال الحلوه كيما هادي، هانتوما كتشوفوا كيما هكا. Voilà, j'ai pris un morceau de noix, puis je l'ai enrobé de chocolat noir. Je le collais contre le gâteau ou bien le cake, comme ça, à la surface, tout à fait en haut.
غادي نقطع واحد المرصو من هاد الحلوه نجيبوها كي الجزيره. هانتوما شفتو تيبان لكم زبيب لوز، زبيب وكركاع. داخل ديالها هذا الوسط الزبيب بدا كيطيح الكركاع. هانتوما شفتو حلوة زوينة ناشفة. اللي يعجبني فيها وهو انها ناشفة ماشي فيها الزيت بزاف وما فيهاش الحلاوة بزاف. يعني داك المقياس اللي درت انا ديال السكر ماشي حلو بزاف، بما انني غادي ندير فيها الزبيب 200 غرام السكر جاتها يعني زوينة هي هذيك. و اش غادي نقول لكم، كنتمنى لكم نهاية اسبوع تكون زوينة وان بون ويكاند. ان شاء الله الرحمن الرحيم نتلاقاو في واحد الفيديو اللي يكون زوين بزاف نستافدوا منه تستافدوا منه حتى نتوما. ما تنساوش ديروا لي دي لايك، ما تنساوش ديروا لي ابوني عند لاشين لا شريكه. وهاني معاكم دائما، كنحبكم ونبغيكم نتوما في القلب. ان شاء الله ندير واحد الفيديو يكون زوين حتى هو، وربما نديرو على 180 درجه شي تغيير تاع 180 درجه عاوتاني. يلا طلعوا لي فلوسكم، شربوا الماء بزاف لانه الحال سخون الصاد. حنايا هنا كنشربوا الماء بارد وكما قلت لكم كندير راسي تحت الروبيني باش نتبرد. فوالا هادشي غنقول لكم. Les fidèles de la Chérifa, je souhaite que mon gâteau vous plaît et que vous allez l'essayer. Ne le regrettez pas, essayez-le, il est très bon. Voilà, je me jette des fleurs sur moi-même, voilà ce que je dis. Prenez soin de vous, buvez beaucoup d'eau et rafraîchissez-vous, même sous une douche froide, voilà. La Chérifa vous dit au revoir à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Je vous embrasse tous, vous êtes dans mon cœur.